السلام عليكم واهلا بكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين وبخير وعلى خير. وقبل ما نبداو نشوفوا الفيديو تاع اليوم نصلوا كامل على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. البنات راح نشارك معكم اليوم ليكسبيريونس تاعي مع تريتمون اورتودونتيك بار غوتيير ترانسبارونت، معناتها تقويم الاسنان باستعمال القوالب الشفافه. دابيتود مالفين نشوفوا هذاك التقويم اللي يجي بالسلك، هذاك السلك اللي يجي في السنان، لكن انا خيرت اني ندير هذه التقنيه تاع 3D لانه اولا ما يبانوش ترانسبارون. انا كي درتهم واحد ما فاق باللي كراني دايره يعني هاد لي غوتيير. كنت برك خايفة ولا الصوت تاعي يتبدل ولا نولي لسلوسة، لكن الحمد لله يعني واش نقول لكم راني فرحانة بهم. هكا سناني راحين يتسقموا ويولوا لبلاصتهم. نوعدكم البنات بفيديو يكون مفصل. يعني انا كان عندي كوميم موفيز اكسبيريونس مع لي دونتيست، على جالهم لي جي بيردو بوكو دون سكيفي القدامي، يعني اسناني القداميين من تحت تعوجوا شويه ولا كاين الفراغ بيناتهم. سكيفي كي حبيت ندير لي زامبلون سيتي امبوسيبل، لازم قبل نسقم سناني باش نقدر ندير لي زامبلون. انا هاد لي غوتيغ راهم سور ميزور على فمي، يعني هاد لي غوتيغ هادو يديروهم كل واحد على حساب الفمو والمشكل اللي عنده. هنا عندي دو بواط اللي نحط فيهم سناني، وحده اللي راني شفتوها معايا في الصال دو با، هادي عطاوها لي زايده. هنا يعني تريتمون اولي عندي 15 يوم، كل 15 يوم نبدل وحده. تريتمون تاع شهرين ومن بعد نشوف واش راحين يزيدوا لي. هنا حبيت نوري لكم لي زومبرانت تاع فمي، هنا راح نشوفوا فم دادح. هنا شوفوا البنات، هنا سناني روماركيوهم لتحاتا، شوفوا كشاو معوجين وفيهم شويه تاع الفراغ. اما اسناني الفوقانيين تانيك لازمهم يزيدوا يتسقموا شويه، بون الفوقانيين صافا ولازم يطلعوا. هذا لومبرانت تاع فمي من الاول، وهنا لومبرانت كيفاش راح يولي ابخي. دوزيام امبرانت ان شاء الله سناني كيفاش راح يعودوا يولوا في المستقبل، يعني يعطوك افون ويعطوك ابخي. المهم البنات، انا راني نداوي في بابا حسن، لا كلينيك دونتير تاع بابا حسن، اللي سموها دايوغ كي طابيو في انستغرام فيسبوك تخرج لكم، واسمها دونتل دريم سنتر. فوالا، هذه هي. تقدروا تدخلوا تلقاو رقم الهواتف، تلقاو لوكاليزاسيون جي بي اس. المهم انا نوري لكم في لابواط اللي عطاوها لي واش كاين فيها. الحمد لله اللي لقيت اون كلينيك اللي ساعفتني، عرفت لي، واللي وليت نروح انا لاكبر خوافه وقيله في الجزائر، وليت نروح ونقعد. يعني سون فريمون بروفيسيونيل، هذا واش نقدر نقول عليهم. المهم البنات، دوكا نروحوا للفوغ اللي جاوني واش نقول لكم تعاليق بزاف بزاف، قالوا لي يعني قولي لنا واش من فوغ اللي جبتيه. شوفوا البنات، الفوغ هذا يسموه بروف، فيه 3 زجاجات. يعني هذا كديتاي هايل، يعني التركيب ديالو تنحوه فاسيلمون وتردوه فاسيلمون. جاي فونتيلي تحت غاز ومن فوق تريسيتي. فيه البنات تجي فيه لاغري بيان سور، وتجي فيه يعني سنيوه عاديه كبيره كيما كامله لي فوق. انا المهم هادو راني نعطيكم المعلومات اللي حوستوا عليهم، سينو انا لو بلوز امبورطون انه الفوق ديالي غير نشعلو يشعل. شوفوا اول مره جبته شعلته شعل معايا، ما يعني ثواني شعل، ماشي كيما اريستون اللي كانت عندي تجربه سيئه وشاركتها معكم. كي شاركتها معكم لقيتكم كامله يعني قاسيتو من نفس الشيء. اريستون كان زمان، اما دوكا كلش او كونتر فاسون، نقولها ونعاودها. المهم البنات، فيه المينيموم الماكسيموم، فيه هذيك كاش نقولوا حنا الفونتيلاسيون، تحبوا ديروا فونتيلي من الفوق، تحبوا ديروا لا فونتيلاسيون من التحت. المهم انا دوك تشوفوا طيبت مسكوتشو ولا كيكه بلا ما استعملت، بلا ما شعلت الفوق، درت غير لا فونتيلاسيون، طابت لي كيما يحب خاطري وخاطركم. المهم منين جبت هذا الفوق، جبته من بري الجيري، هذا لو سيت هذا اللي يعني عنده يجيب غير الحاجه المليحه. وش عجبني عند بري الجيري انه يعطيكم النصيحه. انا قصرت معاهم وهدرت معاهم وهما اللي نصحوني ويعطيهم الصحه. المهم دوكا نروحوا الكيكه تاعنا، بيان سور نخلي لكم ارقام الهواتف، نخلي لكم لو بري كلش في صندوق الوصف. يا اخي هكذا البنات، ان شاء الله ما نسيت حتى ديتاي، ومازال ان شاء الله نزيد نوري لكم يعني بالتجربه ان شاء الله. هنا البنات عندي في البيتران تاعي درت 4 حبيبات ولاد الدجاج، قريصه تاع الملح، ودرت كاس تاع سكر، خليتهم يضربوا ورحت نشعل الفوغ اللي دوك راح نزيد نوريه لكم. فوالا، خليت يعني الباتوري يدور ورحت نشعل الفوغ ديالي. شعلته قدامكم وريت لكم كيفاش كي تضربوا ضربه يشعل، تنقصوا له ينقص، تزيدوا له يزيد،
هذا الشيء اللي كنت نستناه انا مع الاول. انا حسبت لي فوق كامله كيف كيف، مي نو. يعني الفوغ دار لي الموفي سون، بدل لي الباك. الحمد لله دوك راهو يطيب يعني، خلاص يعني رجعته للطريق. بصح ابخي كوا يعني شوفوا شحال داري الوقت. ها هو ليك الفوغ ديالي. هنا وريت لكم يعني كيفاش داير. دوك تشوفوا كيفاش نشعلو يشعل يعني تمتم. فوالا تنقصوا له، قلت لكم ينقص تزيدوا له يزيد. شوفوا هنا هاني دورت شعلت. شوفوا من تحت، ها هاني نوري لكم النار ديالو كيفاش شعلت. فوالا هذا هو. قلت لكم لتحت غاز ومن الفوق تريسيتي. ما يشعلوش او ميم طون، لا لا، لكن فيهم لا فونتيلاسيون. يعني هذاك الفونتيلاتور هو اللي يوزع الحراره. معناتها الخبز ديالكم ولا الكيكه تاعكم تحمر كامله، ولا حبيتوا تحمروا اونكور بلوس طفوا من التحت وتشعلوا من الفوق. شوفوا البنات هنا الزيت ما عمرتش الكاس، يعني خليت منه ان دواي دمي، وبديت ندير فيه بالعقل مع هذاك ولاد الدجاج والسكر. دوكا نروحوا للفرينه. عندي زوج كيسان تاع فرينه، ما عمرتهمش حتى الفوق. المهم زوج كيسان هاهم ليك تاع فرينه، درت معاهم زوج باكيات تاع خميره كيميائيه، غربلتهم كيف كيف، وسكرفشت حبه تاع القارص، وديت لو جو ديالها عطاني 4 كاس. دوك تشوفوا هنا خلطت الفرينه. هنا كي درت الباتر درتو سرعه صغيره. فوالا شوفوا القوام هو جاي ثقيل. دوك غير نزيد له 4 الكاس تاع القارص يولي القوام ديالو هايل. بيان سور درت لو زيست دو بريفيرونس، لو زيست دو سيترون ديروه مع الاخر باش يخلي لنا ديك الريحه. واش نقول لكم، درت لو مول ديالي، درت له الزبده والفرينه، خلطت لها شويه تانيك تاع زيست دو سيترون باش تجيني طبقه تريح بالقارص وتجي شويه كروستيونت. حطيت يعني لا بريباراسيون تاعي في لو مول وحطيتها في الفوغ. طابت. دوك تشوفوا معايا النتيجه. شوفوا هذا الفوغ طيبت فيه الخبز، طيبت فيه البيتزا، طيبت فيه المسكوتشو، وزيد طيبت فيه هذا الكيكه. الله يبارك يطيب ما شاء الله. وهذا واش نحتاجو في لو فوغ. شوفوا هنايا البنات راني نديمولي في الكيكه ديالي، راهي ليك سخونه. خرجت. دوك تشوفوا كيفاش خرجت هايله فريمون، طالعه حميمره. هنا راني نوري لكم في لو فوغ. ها هي ليك. درك انا حبيت نزين الكيكه ديالي. شوفوا هنا راني نوري لكم الخفه تاع هاد لو كاك. فوالا دوك هذيك راح نبريباري غاناش وشوكولا بطريقه سهله وبسيطه وما فيهاش تعقيدات. حطيت كاسرونه، حطيت فيها نص كاس تاع كريم ليكيد، كريم فريش ليكيد يا اخي هكذا. هي غلات معايا وانا درت لها كاس، يعني في نص كاس كريم فريش درت معاها كاس تاع بيبي دو شوكولا. انا دائما نخدم بيبي دو شوكولا تاع شوكولاتي، لانه فيها لو غو اون ديغي رانا ناكلو في شوكولا تاع لامبورطاسيون، بنينه بزاف يعني. باغمي كاع لي شوكولا اللي جربتهم هذه بعد البنه ديالها وحدها. شوفوا كيفاش نخليها على نار قليله ونبدا نخلط حتى نشوف لا غاناش ديالي ولات بالشكل اللي راكو تشوفوا فيه. ما ندير حتى اضافه واحده اخرى. حطيت لاكاناش ديالي في اون بوشادوي وبديت نزين في الكيكه ديالي. انا ماشي غير على جال التزيين، على جال لو غو. على بالكم الشوكولا مع التشينا مع الخرز تعطينا نتيجه هايله. درت من الفوق شويه تاع المكسرات، وزدت تانيك شويه تاع القشور ولا لو زيست تاع التشينا. واش نقول لكم، يعني كي تحبوا تحمروا وجهكم، تحبوا ديروا حاجه شابه وبالطبع وبنينه، يعني لو غو تاع اللي ياكلها يقول لكم سي بون، يعني ينطقوا بالسيف من جنبهم. عليكم على هذه الوصفه اللي وعد مني اني تري بروشينمون نحطها لكم في قناتي الثانيه هكذا باش تكتبوا كيكه دداح، يعني يخرج لكم كامله تيك الوصفات ديالي. شوفوا هنايا راني حطيت قهيوه، الله الله، وني نقسم لكم فيها. كي تشوفوا المسكش راهو يهبط تشوفوا بلي هاد الكيكه بزاف خفيفه، ريحه القارص تعبق فيها مع لوغو تاع الشوكولا هذاك البنين، نتيجه من اروع ما يكون. فوالا شهيتكم ان شاء الله في الجنه. هادو من الوصفات اللي طبقوها وعينيكم مغمضين. نحاول انني نخلي لكم تانيك الوصفه في صندوق الوصف، والله غير راني ناويه هاد الوصفات نخليها لكم مكتوبه، لكن يعني ان شاء الله يا ربي يقدرني برك هذا ما كان. فوالا هذه هي. ودركا نروحوا الفقره واحده اخرى. البنات انا هنايا شاركت معكم مشتريات. البنات انا كنت في باب حسن، كي خرجت من عند الدونتيست جست لواحد لا سوبيرات تماك تبيع غير ديترجون، لقيت لو برودوي تاع سوبر كلين.
شوفوا البنات، ميم خليت لكم ميم ثمن، لقيت هذا الصابون الليكيد هدايا اللي فيه 500 ml 500 مليلتر ب 11500. يعني الكميه الله يبارك، والريحه يعني سوبر كلين، راهو ليك عنده الصابون تاع اليدين هايل. شريت تانيك هدايا لي باستي هادو اللي نديرهم في لافيسيل ديالي. انا دائما خيرت على القارص، لكن انا ما انتبهتش، بورتون لا خلصتو غالي. انا نحب لي يجي فيه لو جل في الوسط، لقيت هذا مي بون معليش كلش بالمكتوب. المهم البنات، هنا راني نوري لكم باش زعما كارديت التيكي باش نعطيكم لي بري. قلت لكم تاع الماعن يدير 11000، هذاك 11500، والاخر 13000 12000 ولا 13000 حاجه كيما هكذا. المهم البنات، دركا راح نشارك معكم تدبيره اللي راح تساعدكم اكيد، سورتو النساء اللي ما عندهمش الوقت. البنات راكو تعرفوا هاد الصابون، هاد لو ديتاشون هذا اللي نستعملوه في الحوايج، يعني راكو تشوفوا نديروه في الحوايج، مي دي فوا نعجزوا. الوغ انا كاسكو جو في، نسكرفج يعني مرصو كامله ونحطو في باطه، ومن بعد كابخي كي نحب مثلا نغسل تقيشرات ولا نغسل اي حاجه، ندير الماء سخون ندوب هذاك الصابون ونحط الحوايج يترنخوا في هذاك الصابون، يخرجوا واش نقول لكم يشعلوا شعيل. هادو التدابير اللي نحتاجوها في البيت ديالنا باش نقصوا على روحنا الخدمه وكلش يجينا ساهل. فطوري كان عباره على المهيي اللي ما يعيي، وي المهيي اللي ما يعيي. درت الرز البنات، هذه سيت اون غوسيت تونيزيان، يسموها رز الجربي، لكن انا درته بطريقتي. البنات حطيت الرز، حطيت الخضره ديالي شويه قرعه مقطعه، زروديه، البصل، الثوم، السلق، الحشيش، المعدنوس، النعناع، درت الملح، درت فلفل عكري، درت القزبر، واش درت تانيك فلفل الكحل. انا نقول لك طوماطيش، نقول لكم طوماطيش مصبره، زيت الزيتون، نص كاس تاع زيت الزيتون، ونخلط كلش. هنا شوفوا لو بول اللي حيت فيه البصل راني يعني شلته بالماء وحطيته مع داك الرز. انا دائما ندير الرز يعني المفور، درت اليوم رز بسمتي وحطيته يفور، سي بون. هذه هي الوصفه، تجي بنينه. نزيد لها شويه زيت زيتون، انا بون كان عندي زيتون راني زينته برك باش تشوفوا الطبق شباب. وهكذا الفطور ديالنا كان واجد البنات، شهيتكم ان شاء الله في الجنه. بالنسبه للفوغ البنات، روحوا صندوق الوصفه راكم تلقاو كامله المعلومات ان شاء الله يا ربي. قدرت نفيدكم بهذا الفيديو، وهذا هو لو بلوز امبورطون كامله في ليستوار. ونقول لكم يعني الى فيديو واحد اخر، تهلاو لي في روحكم ودمتم حبيباتي في رعايه الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.